تعرفوا المصريين اشتروا قد ايه مشغولات وقد ايه سبايك في اول 3 شهور في 2024؟ شوفوا الفيديو للاخر وهتعرفوا. في اخر تقرير لمنظمة الذهب العالمية WGC، المصريين اشتروا اكتر من 13 طن من الذهب، يعني حوالي 13,000 كيلو، وكل ده في 3 شهور بس. الارقام دي بتأكد ان في زيادة كبيرة على طلب الذهب في مصر، وبالاخص مع الزيادة الاخيرة في معدلات التضخم. وكده كده الناس بتروح للذهب كاستثمار امن تحافظ بيه على قيمة فلوسهم، خصوصا انه استثمار سهل اي حد ممكن يعمله ومش محتاج خبرة فظيعة يعني، سواء بقى مشغولات او سبايك او حتى جنيهات. وعلى رأي الجواهرجي زينة وخزينة. وبمناسبة المشغولات والسبايك، ال 13 طن اللي المصريين اشتروهم كان في منهم 8 طن على هيئة مشغولات و5 طن على هيئة سبايك وجنيهات. والارقام دي مقارنة بالسنة اللي فاتت بتدل ان المشغولات نسب بيعها زادت ونسب شراء السبايك والجنيهات قلت بكتير. قولوا لنا في الكومنتس متوقعين الرقم ده في الربع التاني هيزيد ولا هيقل؟ كان معاكم دكتور ياسر الطويل، سلام.